الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت الملك القدوس. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت الملك القدوس. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم.
سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت الملك القدوس سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود سبحانك أنت الله
لا إله إلا أنت الواجد الماجد। नेकी फैलाने के इस मिशन में मेरा साथ दें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।